أخطر 4 مشاريع عملها السيسي هزت أرض مصر حرفيا، لدرجة أنه كلف فريق عمل منفصل عن الحكومة تماما عشان يديرها، واللي من شدة خطورتهم بيهددوا أمن مصر القومي. وأسرار تانية صدمة هتعرفوها في حلقة النهاردة. المشاريع دي كان مترتب لها من سنين وحتى في عصر مبارك، وأخيرا جه الأوان إنها تطلع للنور، ولما تتنفذ هتكون ضربة قاضية لكل اللي بيفكر يقرب من مصر، لأنه بكل بساطة اقتصاد البلد وقوتها العسكرية هتتنقل في حتة تانية خالص، وكل ده هيكون بسبب مثلث الخط الأحمر. خلينا في الأول نتكلم عن المثلث الأحمر اللي بيتحكم دلوقتي بشكل كبير في قوة مصر. المثلث ده ليه 3 نسخ، الأولى بتخرج من طابة لبورسعيد وتوصل لمدينة الجلالة، والتانية بتروح من طابة للعريش وترجع تاني لمدينة الجلالة. أما المثلث الأخير والأكبر بيخرج من الجلالة للقصيم ويروح على رفح المصرية. ناس كتير ما فهمتش إيه المثلثات دي ولا إيه علاقتها بأمن واستقرار مصر، لكن الحكاية بشكل مبسط إن كل النقط دي هي الأخطر على الإطلاق، عشان ممكن من خلالها يتم اختراق الأمن القومي لمصر. وعشان كده الرئيس عبد الفتاح السيسي قرر يقفلها ضبة ومفتاح على كل الدول المحيطة، وأي حد هيفكر يعمل أي مشروع يهدد بيه مصر هتكون ليه بالمرصاد. مع العلم إن الفكرة دي مش جديدة ولا حاجة، دي اتحطت على إيد رئيس وزراء مصر السابق كمال الجنزوري وسماه حارس الذهب، وكان كل اللي بيسعى ليه إنه يكون في مشروعات اقتصادية استراتيجية ضخمة بتحمي مصر من أي عوامل خارجية، ولم يتم تنفيذها أو الانتباه ليها غير في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي، واللي قرر إنه يكون نقطة قوة المثلثات دي في العاصمة الجديدة لمصر مدينة الجلالة، واللي بيتم إنشائها تحت إيد قيادات وجهات عسكرية لضمان إنها تتم بسرية تامة وفي أقصى سرعة ممكنة. ورغم إنه ما تمش الإعلان عن المشاريع دي، لكن في الشهور الأخيرة بدأت تتسرب أخبار عن نوعية المشاريع اللي هناك، واللي أقل ما يقال عنها إنها مشاريع خيالية ما تسمعش عنها غير في الأحلام، من أول مدينة الذهب لحد مدينة الأثرياء والأغنياء اللي معمولة مخصوص لاستقبال الأمراء والملوك وأصحاب الثروات الكبيرة. كل المليارات اللي بتتصرف على الجلالة هدفها الأسمى هو تعزيز السياحة. طب وليه يا ترى كل الحاجات دي متكتم عليها؟ ده لأن المطلوب إنه يتم الانتهاء منها وتنميتها في صمت من غير ما أي حد يحس، عشان يتفاجئ العالم بالقوة الخفية لمصر. الموضوع مش متوقف على المشروعات وبس، الكلمة السحرية في نجاح كل ده وضمان الأمان هو إعمار المناطق بالسكان. وعشان ده يحصل تم توفير أكبر شبكة مواصلات لأبعد نقطة وأقرب نقطة، اللي هتخليك تروح من أسوان للعريش في غمضة عين، وهيتم نقل أكتر من 15 مليون مصري للمناطق دي عشان يحيوها ويعمروها. ولو كنت فاكر إن الجلالة مجرد مدينة تبقى غلطان، دي دولة جوه الدولة وكل حاجة معمول حسابها، عشان كده هي مقسمة لأجزاء صناعية وإدارية وسياحية وكمان سكنية، وتصنف كمان على إنها منطقة حرة، يعني ضرائب أقل واستثمار اقتصادي أكبر وأكتر. كل حاجة هناك متجهزة على المفتاح، الوحدات السكنية وكمان شبكة المواصلات والمناطق الخدمية، لكن لحد دلوقتي ما تمش الإعلان بشكل واضح وصريح عشان كل حاجة تفضل بسرية تامة. وفي يوم وليلة هنلاقي مدينة الجلالة نقطة اقتصادية قوية جدا ملهاش مثيل. هو الاستفادة منها كده وبس؟ الحقيقة لأ، أهم هدف في كل ده هو الرد على اللي ما يتسموش وإحباط كل مخططاتهم في التوسع، وإنهم ياخدوا من أراضينا أو إنه يكون عندهم فكر إن المناطق دي هتكون مناطق نزاع في المستقبل. عشان كده البلد بتعمل على قدم وساق لهدف واحد، وهي سد كل الأبواب اللي ممكن من خلالها لأي حد إنه يفكر ياخد شبر واحد من أرض مصر.